يعني اليوم معنا نجوى كرم، انت بتعرف غير بونيتا، معنا نجوى كرم. شو يسلم لي قلبك شو حنون، كيف دغري بيعرف انه انا معكم، هيك دغري. شو بتقول نجوى، شو بتوعدي بالسنة الجديدة؟ بدي اوعدهم انه ما يكون في ثورات كثير تطول، وكمان بدي اقول لهم انه انا على راس السنة رح اكون بلبنان لانه وطنية. الفنان ان ما كانش وطني ما بيكونش فنان، ورح اكون بسوريا ورح اكون بالاردن، كلهم على راس السنة. كلهم بثلاث بلدان بفرد كلهم. انا نجوى وين ما كان بكل البلدان. طبعا. يقدرني ربكم، ايه هيك اكثر اكثر. بدي اقول لك شغله، يا ريت بيسمح لي بعد شوي محمد، يا ريت تخلي له محل مجال لمحمد يحكي، بس ما بيأثر. كفي نجوى. قلت لي نجوى وعم بقلد نجوى، بسكت بسكت خلص. يلا يلا كفي نجوى. بدي اقول يا ريت بيسمح لي بعد شوي، في شعر بحبه كثير من انا وصغيره هيك، يعني استفزني وقلت حلو كثير، بدي اقول لكم اياه، ويا ريت محمد بغنيه. بيقول: اشلمبزت عدسا بإفرندها كالخيلبيس احتجلت بإعرندسي. شوف شو حلو هالكلام، الله، وشو سهل وشو قريب للقلب. لحظة لحظة، عرندسي اخر شيء. نجوى، هذا الشعر مزبوط؟ هيدا الشعر موجود، وبعد شوي لما يطلع له دور بيحكي هيدا الشعر وبغنيه، وشوف انه كلهم رح يحبوه، اولادك كمان رح يغنوه. غني لنا اياه محمد. شو غني؟ هيدا بده ترجمان محلف يغني. يلا خد جيب ترجمان، فوت الترجمان المحلف، عندنا واحد جوا ضبينه، جيبه تعال. سهل. بوجه لها تحية للست نجوى، اكيد لشمس الغنية، تحب الشعر هي. وشلمبزت؟ شلمبزت عدسان ب شو؟ بأرديها؟ عدسان بإفرندها، بإفرندها كالخيلبيس احتجلت بأعرندسي. الله. هيدي مستحيل اغنيها ولا ممكن. بس اعطيني بس اول مقطع. اشلمبزت، شو قلتي لي؟ اشلمبزت الله الله الله. عدسان بإفرندها يا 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 يا، وعم يرجف قلبي يا قلبي ومني بردان، ليل النهار بحس بدمي نار وشعلاني. الله الله الله. حاولت استعين بغنية ثانية صعبة كثير. اشلمبزت اي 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 اي، اشلمبزت عدسان بإفرندها يا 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 يا، مزبوط؟ كالخيلبيس احتجلت بإعرندسي يا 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 يا. حسيت لانه مع زين شو اسمه، حسيت له شو اسمه. يلا.